بنرحب بالدكتور رستم ريبر، وبنرحب بالاعلامي الكبير دكتور رستي من اقليم كردستان. نورتونا وشرفتونا. موضوع الابراج وربنا سبحانه وتعالى قال والشمس والقمر بحسبان، وكلمه بحسبان يعني بدقه متناهيه. ربنا قال تبارك الذي جعل في السماء بروجا. ربنا قال فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظيم. ربنا سبحانه وتعالى ذكر الابراج والكواكب وحركه الكون في القران، وكمان القوانين الكونيه بتاعت الكون. يعني لولا الشمس لما كانت الحياه على وجه الارض. كلنا عارفين ان درسناه في ابتدائي موضوع التمثيل الضوئي. لولا اتحاد اشعه الشمس مع ماده الكلوروفيل اللي في النبات ما كانش النبات يصنع غذائه بنفسه، وما كانش الحيوان يتغذى على النبات، وما كانش الانسان يتغذى على الاثنين. طب ده الاكل. نروح لحته ثانيه نلاقي ان الشمس بتضرب اشعتها في المياه والبحار والمحيطات فتتبخر الميه ثم تتكثف ثم ينزل المطر، ونروح للايه اللي بتقول وجعلنا من الماء كل شيء حي. فالعلم نور، والعلم لولا الاعلام العلم ما يوصلش، لان هي رسائل بتتاخد. الاعلام بناخده وسيله. فنرحب بالاستاذ ريبر يجي يقول لنا كلمه. شكرا. الان الاستاذ بيير رستم، اتفضل. صباح الخير. صباح النور. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي زدني علما. تحية خاصة إلى الشعب المصري المحترم، وإلى هذا مؤسسة كبيرة وجميلة، وإلى أستاذ دكتور محمود شامي رئيس اتحادنا العربي الأفريقي. احنا بصفتنا إعلاميين بندعوكم على هامش الورش لمناظرة مع فريق الإعلام للتدريب للمناظرات مع الفلكيين. وفينا شباب اللي وافق يرفع ايده. في البريك نعمل معاهم مناظرة؟ اوكي يلا نبدأ الفعاليات. فيه أسرار الحياة وهو سفر من تنساه هلك، إذ لهم الضرب يومان واحتلك، فوجدنا النور في علم الفلك، فهو علم فيه أسرار الحياة وهو سفر من تنساه هلك. أيها الشامي جئنا ببابكم يا كبير الشأن، كيما نسألك عن خفايا العمر في هذا الظلام. خذ علينا من عطايا من هلك، دمت بدرا ساطعا بين النجوم، دمت رمزا يزو في دنيا الفلك. أيها الشامي جئنا ببابكم يا كبير الشأن، كيما نسألك عن خفايا العمر في هذا الظلام. خذ علينا من عطايا من هلك، دمت بدرا ساطعا بين النجوم، دمت رمزا يزو في دنيا الفلك. ممكن تعمل عقود او ممكن تتجوز او ممكن تطلق او تعمل اي حاجه. امتى تحس بالوقت ده؟ لما تتصل بيا وتاخد رايي وتقول لي انا عندي بكره حاجه مهمه، اقول لك اشوف بكره في خير ومسار ولا لا. يعني لازم يكون في مرشد خاص. ده لازم. يعني لوحدي ما اقدرش اعمل حاجه. هذا علم ولا بد ان يحترم. ويكفيني فخر ان مفتي الديار المصريه لما تيجي يستطيعوا الهلال وما يلاقوش الهلال بيقول ثبت فلكيا، ما قالش فنجانيا، ما قالش ودعيا، ما قالش رمليا، ما قالش تاروتيا، قال فلكيا. يجب ان احنا نفرق ما بين الفلك كعلم وما بين اي حاجه ثانيه غلط، عشان في دمج كتير في المجتمع بيخلط ما بين الاثنين. تكريم طبعا للاستاذ ريبر رستم، دكتوراه فخريه في الاتحاد العربي الافريقي للفلكيه.
طبعا ده اول تكريم. بنشكر طبعا الاستاذ ريبر رستم للدكتوراه، شكرا لحضرتك. النهارده سعدنا بدعوتنا من الدكتور محمود الشامي رئيس المفوضيه ورئيس اتحاد الفلكيين لحضور حفل تكريم الفلكي روبرت رستم، ونقول له الف مبروك بمناسبه حصوله على الدكتوراه الفخريه من قبل المفوضيه ومن قبل اتحاد الفلكيين تحت اشراف الدكتور محمود الشامي، وبنقول له الف مبروك. وطبعا هو تشريفهم في مصر النهارده تمديد على التبادل الثقافي بين الإعلام والفلك وخلق خط إعلامي جديد هو الإعلام الفلكي، وتدعيمه بالدعم الفني كمدرسة السينما وكمحتوى بالتعاقد مع بروتوكول مع المفوضين والفلكيين واتحاد الفلكيين. مساء الخير. بحب أبارك لدكتور ريبر رستم على حصوله النهارده على الدكتوراه الفخرية من جامعة تكساس شعبة الطاقات غير المرئية. ألف مليون مبروك لدكتور ريبر، ألف مليون مبروك لكردستان العراق. نورت مصر وشكرا لكم. أتقدم بالتهاني للأستاذ ريبر رستم في حصوله على الدكتوراه الفخرية بعلم الطاقة الغير المرئية من جامعة تكساس. مساء الخير عليكم، طبعا اهلا بيكم، نورتونا بجد. بصراحه يعني انا النهارده عايز اعمل تكريم وعايز طبعا ابارك للدكتور ريبر رستم على تكريمه النهارده الدكتوراه الفخريه من شعبه الطاقات المرئيه. طبعا تكريم طبعا مميز جدا من نوعه وفريد جدا من اول مره، يعني بالاول مره انا بسمع فيه ان موجود تكريم بالنسبه للطاقات الغير مرئيه في مصر. طبعا ده شرفني كتير وانا كمان شرفت ان انا اكون موجود النهارده وبكرمه بنفسي كاعلامي في التلفزيون الايطالي واعلامي في الاذاعه المصريه. الف مبروك يا دكتور ريبر طبعا بتكريم حضرتك النهارده. طبعا ده حقيقي بجد تكريم جميل جدا جدا، وكنت اتمنى اتعمق كتير جدا جدا في الطاقه اللي هي الطاقه الغير مرئيه. طبعا شرفتنا ونورتنا في ارض الكنانه ارض مصر، اهلا بيك ومرحبا. تكريمك النهارده في مصر تكريم لكل الشعب العراقي، فاهلا بيك ونورتنا وشرفتنا. وانا حقيقي بجد سعيد ان اتعرفت على شخصيه كبيره زي حضرتك، لانه طبعا من حد الناس المميزه من اقليم كردستان. كردستان جزء كبير جدا من العراق وجزء كبير جدا من ايران وجزء كبير جدا من سوريا، فطبعا واخد موقع كبير جدا جدا. ما نقدرش طبعا ننسى اهالي كردستان لانهم طبعا هم اهل العراق واهل الكرم واهل الضيافه كلها. ما اقدرش اقول حاجه غير كده ان الكلمه الوحيده اللي اقدر اقولها لشعب كردستان بالتوفيق دايما لاقليم كردستان العريق. هو منبع العراق، كردستان منبع العراق. بشكركم وبشكر طبعا وبهينيك على التكريم الجميل اقليم كردستان الجميل. شكرا لكم. النهارده يوم جميل عاصف مليء بالحب والاخوه والاخ ريبر رستم الدكتور العظيم اللي شرفنا النهارده العالم الفلكي الدكتور محمود الشامي والدكتور ريبر رستم. النهارده شرفنا بكلمته وقال حاجات حلوه جدا، ونتمنى ان اللقاء يعود مره اخرى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا ببارك لدكتورنا العظيم الدكتور ريبر رستم بالدكتوراه بشعبة طاقة غير مرئية، وأتمنى له في ازدهار وتقدم إن شاء الله، وشكرا. بكل الفخر والسعادة أنا بحيي الدكتور ريبر بحصوله على الدكتوراه الفخرية في شعبة الطاقات غير المرئية من جامعة تكساس. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي زدني علما إن الله يرفع الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. كل التحية وكل التقدير للأستاذ ريبر رستم من إقليم كردستان العراق. بنهنيه بنقول له ألف مبروك، وألف مبروك لإقلام كردستان حكومة وشعبا بمناسبة حصول الأستاذ رستم على البكالوريوس، وإن شاء الله عقبال الدكتوراه المهنية. وإحنا من فرحتنا بيه ومن حبنا ليه ومن استقامته والمجهود اللي بيبذله أثناء الدراسة منحناه الدكتوراه الفخرية من الاتحاد العربي الإفريقي للفلكيين. وكامل التهاني كامل التحية للأستاذ ريبر مع تمنياتنا له بدوام النجاح والتوفيق.